ساعات كتير عقلك بيقرر انه يشتغل بعد مواعيد العمل الرسمية بكل حيوية وبدون تعب، وبالتالي بيجبرك انك تفضل صاحي عمال تفكر في حاجات كتير وانت مش عارف ليه ولا ازاي جت في بالك دلوقتي. ظاهرة الاوفر ثينكينج او التفكير المفرط حاجة بيمر بيها كل الناس مرة على الاقل، سببها غير معروف، ورغم انها حاجة طبيعية الا انها ممكن تبقى مزعجة في احيان كتير، خصوصا لما يستمر الموضوع اكتر من يوم. في فرجة خلونا نقولك في 7 خطوات ازاي تقدر تمنع الاوفر ثينكينج بشكل فوري ومن غير مجهود كبير. السبب الأكثر شيوعاً للمشكلة دي هو الفراغ، الوقت الفاضي اللي مش بتعمل فيه حاجة معينة، واللي بيعتبر البيئة الخصبة اللي تبدأ الأفكار دي تتسلل لعقلك فيها. علشان كده حافظ على نفسك مشغول دايماً، وحاول إنك تملى يومك بأحداث وأشغال على قد ما تقدر، وخليك عارف إن كل لما قل وقت الفراغ كل لما فرصة الأوفر ثينكينج بتقل. لو اللي بتفكر فيه ده حاجة محتاجة انك تاخد لها قرار، حط فورا ميعاد نهائي او ديدلاين للقرار ده، بعد ساعة، بعد يوم، او حتى بعد شهر، بس حتما ولابد لازم تاخد قرارك ده قبله. التفكير ممكن يستمر لشهور وشهور لو مش عارف امتى وازاي تحدد ميعاد القرار ده. احساسك بقرب ميعاد القرار هيخليك تفكر بعقلانية اكتر وبشكل عملي، واللي بالتأكيد هيوصلك لقرار كويس جدا. خليك مدرك ان كفاية جدا انك توصل بتفكيرك لحل او قرار كويس، مش بالضرورة انه يبقى احسن حل موجود، يكفي بس انه يبقى حل كويس. محاولة الوصول للحل المثالي في اي حاجة مش بس هتكلفك وقت كبير جدا، بس كمان مجهود ذهني جبار. احيانا بيكون التصرف السليم انك تاخد قرار فوري وصارم علشان تخلص من التفكير المفرط. مش دايما ده القرار الصح، بس لما تحس ان الموضوع اخد وقت اكتر من اللي يستحقه بيكون ده هو اللي لازم تعمله، توفيرا لوقتك ولمجهودك، علشان لازم تنام بقى. ما تدخلش تنام إلا لو حسيت إنك فعلا مرهق ومحتاج للراحة. لو عملت غير كده هتحتاج وقت أطول علشان تنام، واللي عقلك بدوره هيستغله أحسن استغلال علشان يبدأ يأوفر ثينك كالعادة. ساعات بتكون محتاج إنك تظبط روتين يومك علشان تحس بالنعاس في الوقت اللي أنت محتاج تنام فيه بس. مارس الرياضة يوميا حتى لو 10 دقايق بس. في دراسة بتقول ان الاشخاص اللي بيمارسوا الرياضة بشكل منتظم بتقل فرصة التفكير المفرط عندهم بنسبة تفوق 40%. ممكن تستخدم الرياضة في انك تزود حاجات ليومك وتقضي على الفراغ، ناهيك عن انها هتقلل فرصة اصابتك بالارق وهتخليك مرهق كفاية انك تنام اول لما يجي ميعاد النوم بتاعك. خلي عندك قناعة وقبول لفكرة انك مش هتقدر تتنبأ بالمستقبل. مهما فكرت المستقبل هيفضل غيب لا يمكن انك تعرفه دلوقتي. ادراكك الكويس للحقيقة دي هيخليك في احيان كتير تسلم وتستنى تشوف اللي هيحصل في المستقبل بهدوء من غير ما تفكر في الموضوع كل شوية، لان ببساطة مفيش في ايدك حاجة تعملها. نشوفكم الفيديو الجاي.